موضوع ان احنا عايزينهم يحولوا للدين المسيحي على التعليم. ايوه وبعدين يعني ده اخرك خنزير يعني. مثلا كنت لسه هقول له. ده رسولك بقى مش رسولك بيحرم اكل الخنزير. ده شكله قوم الزبط راكبينه، ده مش قادر يتنفس. ده ده لاجئون اللي ركبوه زي اللي موجودين في الانجيل. ما راحوا سمعتش بعدين حاجه منه، ربنا. انت كنت بتقول ايه يا دكتور؟ لا، ده لاجئون. الموضوع دعوة صريحة للتحول للمسيحية. دعوة صريحة للتحول للمسيحية. طب وهل ده تبعا للقانون المصري والدستور المصري يصح؟ اه يصح يا شباب. بس ثانية واحدة خليكم معايا. يصح.